Hadith number 7. सही अल बुखारी। حدثنا أبو يمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن عبد الله بن عباس أخبره أن أبا سفيان بن حزب أخبره أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مد فيها أبا سفيان وكفار قريش فأتوه وهم بإلياء فدعاهم في مجلسه وحوله عزامه الرومي ثم دعاهم ودعا بترجمانه فقال أيكم أقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم أنه نبي فقال أبو سفيان فقلت أنا أقربهم نسبا قال أزنوهم منا وقربوا أصحابه فجعلوهم عند ظهره ثم قال لترجمانه قل لهم إن سائل هذا عن هذا الرجل فإن كذبني فكذبوه فوالله لولا الحياء من أن يأسروا علي كذبا لكذبت عنه قلت لا قال فأنشواف الناس يتبعونه ضعفاؤهم فقلت بل ضعفاؤهم قال أيزيدون ينقصون فقلت بل يزيدون قال فهل يرتد أحد منهم سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه ثم كان أول ما سألني عنه أن قال كيف نسبه فيكم قلت هو فينا ذو نسب قال فهل قال هذا القول منكم أحد قط قبله قلت لا قال فهل كان من آبائه من ملك قلت لا قال فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال قلت لا قال فهل يغدر قلت لا ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها قال ولم تمكن كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة قال فهل قتلتموه قلت نعم قال فكيف كان قتالكم إياه قلت الحرب بيننا وبينه سحال ينال منا وننال منه قال ماذا يأمركم قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلاة فقال لترجمان قل له سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب فذلك الرسل تبعث في نسب قومها وسألتك هل قال أحد منكم هذا القول فذكرت أن لا فقلت لو كان أحد قال هذا القول قبله لقلت الرجل يأتسي بقول قيل قبله وسألتك هل كان من آبائه من ملك فذكرت أن لا قلت فلو كان من آبائه من ملك قلت رجل يطلب ملك أبيه وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال فذكرت أن لا فقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله وسألتك أشرف الناس اتبعوه ضعفاؤهم
فذكرت أن ضعفاءهم اتبعوهم وهم أتباع الرسل وسألتك أيزيدون أم ينقصون فذكرت أنهم يزيدون وكذلك أمر الإيمان حتى يتم أيرتد أحد سخطة لدينه بعد أن يدخل فيه فذكرت أن لا وكذلك الإيمان حين تخالط بشاشته القلوب وسألتك هل يقدر فذكرت أن لا وكذلك الرسل لا تقدر وسألتك بما يأمركم فذكرت أنه يأمركم أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وينهاكم عن عبادته الأوثان ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف فإن كان ما تقول حقا فسيملك موضع قدمي هاتين وقد كنت أعلم أنه خارج لم أكن أظن أنه منكم لو أن أعلم أن أخلص إليه لتجشمت لقاءه ولو كنت عنده لغسلت عن قدمه ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية إلى عظيم بصرى فدفعه إلى هرقل فقرأه فإذا بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فإن أدعوك بدعاية الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين إن توليت فإن عليك اسم الرسيين ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم أن لا نعبد إلا الله ولا تشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون قال أبو سفيان فلما قال ما قال وفرغ من قراءة الكتاب كسر عنده الصخب وارتفعت الأصوات وأخرجنا فقلت لأصحابي حين أخرجنا لقد أمن أمر بن أبي كبشة إنه يخافه ملك ين الأدفر فما زلت موقنا أنه سيظهر حتى أدخل الله علي الإسلام كان ابن الناظور صاحب إلياء وهرقل سقفا على نسار الشأم يحدث أن هرقل حين قدم إلياء أصبح يوما خبيث النفس فقال بعض بطاركة قد استنكرنا هيئتك قال ابن الناظور وكان هرقل حزاء ينظر في النجوم فقال لهم حين سألوه إن رأيت الليلة حين نظرت في النجوم ملك الختان قد ظهر فمن يختتن من هذه الأمة قالوا ليس يختتن إلى اليهود فلا يهمنك شأنهم واكتب إلى مدائن ملكك فيقتلوا من فيهم من اليهود فبينما هم على أمرهم أتي هرقل برجل أرسل به ملك غسان يخبر عن خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فلما استخبره هرقل قال اذهبوا فانظروا مختتن هو أم لا فنظروا إليه فحدثوه أنه مختتن وسأله عن عربي فقال هم يختتنون فقال هرقل هذا ملك هذه الأمة قد ظهر
सुम्मा कतब हिरकुल इला साहिबि लहु बिरूमियत व कान नज़ीरहु फिल इल्मि वसार हिरकुल इला हिम्स फलम यरिम हिम्स हत्ता अताहु किताब मिन साहिबिही युवाफिकु राया हिरकुल अला खुरूजिन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अन्नहु नबिय्यु वआज़िन हिरकुल लिउज़माइर रूम फी दस्करतिन लहु बिहिम्सिन सुम्मा अमरा बिअबवाबिहा फगुल्लक़त सुम्मा तलअ फ़क़ाल या मअशर अर्रूम हल लकुम फ़िल फ़लाहि वर्रुश्दि व अन यस्बुतु मुल्कुकुम फ़तुबाइउ हाज़ा नबिय्य फ़हासु वअन यस्बुतु मुल्कुकुम फ़तुबाइउ हाज़ा नबिय्य फ़हासु हैसतहुम बिलवहशि इलल अब्वाबि फ़वजदूहा क़द गुल्लक़त फलम्मा रअा हिरकुल नफ़रतहुम वअयिस मिनल ईमानि क़ाल रुद्दूहुमा अलय्य वक़ाल इन्नी क़ुल्तु मक़ालती आनिफ़न अख़्तबिरु बिहा शिद्दतकुम अला दीनिकुम फ़क़द रअयतु फ़सजदू लहु वरदू अन्हु फ़कान ज़ालिका आख़िर शअनि हिरक़ल रवाहु सालिह इब्न कैसान व यूनुस व मअमर अन ज़ुहरी।